تحققوا ربح كافي ولا ربح عالي من هذا ال domaine هذا اللي بزاف داخلين له ولكن ساكتين. كيستعملها في ترويج المخدرات، عاوتاني كيصور بها دوك الصور الغير اللائقه، ولا يتجسس على الناس في الديور ديالهم. مثلا يقولوا لي السي خبراطو، اش عند بلادنا ما نصوروا فيها بهاد les drones اللي طلعناهم؟ هنا كاين السؤال، علاش كاين ال blocage؟ علاش ما كيخليوش الدراري يديروا start-up ات ديالهم ويقلبوا على ريوسهم ويفوليو تا هما، ونعاندو حتى حنا الغرب بتكنولوجيا وتكون مولودة من عندنا كمغاربه؟ كيقصروا. كاينين الدراري محبين ديال الهوات ديال الدرون، كرهوش يتانتيغراو في الجيش المغربي. الانسان كل ما قرا كان حسن، قرا وخدم وتعلم في داك الشيء اللي انت باغي دير. يعني اللي غيتعلم لهذا الشيء، لهذا ال domaine هذا ديال ال FPV drone، غيكون عنده مستقبل كبير في القوات المسلحة الملكية ولا في اي domaine عسكري ولا امني. كوركاست، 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 كوركاست. السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في برنامج القركاست عاوتاني وعاوتاني شو رابع. اليوم انا معنا ضيف حلقة spéciale، معنا واحد الساط اللي خبير وعنده واحد الطلاع في المجال ديال الدرونات، وكنرحبوا به ورحبوا معنا بالاخ يانو. واش اخويا يانو، ça va عليك؟ Thank you, thank you very much. هي شوف، هي مطلع راه هي تنقلب تنبحث، donc الشباب انا راه ماشي professionnel بزاف اللي غادي تعرفوا، donc عذرونا الا كانت شي نقص منا، شي غلط مطبعي. حنا كنحاولوا ما امكن اننا نزيدوا نتعلموا في ال domaine هذا اللي هو domaine شاسع، وكنحاولوا اننا نطوروا نهار على نهار يعني من المعارف ديالنا في هذا الشيء هذا. هادشي اللي كاين. لينا الشرف انك تكون معنا الاخ يانو وغتعطينا معلومات قيمة. اليوم حنا في القركاست كنقربوا الجمهور بزاف الحوايج اللي ما كيكونوش كيعرفوا في ال high-tech، في التكنولوجيا الجديدة، في داكشي اللي غيكون في ال future، اللي غادي يكون opportunité للشباب انه يكون فهمتيني هو السباق لهاد المجالات. وغنبداو بالمجال اللي كتفهم فيه وانت اصلا مطلع وعارف شوية عليه كتقلب من هنا من ليه، فهمتيني. هو ال domaine ديال الدرونات هذوك ال FPV والدرونات العاديين. طبيعة الحال صراحة ال domaine ديال les drones ما عندوش اطلاع بزاف في المغرب. علاش؟ لأنه كاين شي مخاوف بخصوص الخصوصية، وكذلك من الأعمال الإجرامية اللي تقدر تقوم بهم، فلهذا كيكون واحد التعميم، واحد التعتيم على هذا المجال هذا وما كيتعطاش له حقه، رغم أنه مجال زوين، وإلا مشيتي لبرا كتلقاو بأنه عنده بزاف ديال الفروع. فكنظن أنه من الأحسن نوضحوا الناس ولا نوجهوهم في ال domaine هذا اللي بإمكانه يكون واحد الطفرة تجارية كبيرة في بلادنا، اللي تقدر تخول لهم أنهم يحققوا ربح كافي ولا ربح عالي من هذا ال domaine هذا اللي بزاف داخلين له ولكن ساكتين، كيخرجوا منه بزاف ديال الفلوس وساكتين. بغيت بحال دابا الدراري اللي دايرين الشركات ديال الميديا اللي كيصوروا بالدرون، بحال دابا اللي كيديروا الكليبات فيديو، دابا دوك كياخذوا دخل كيكون ممتاز على ما اظن، على حساب الخدمات اللي كيقدموا للزبناء ديالهم. بطبيعة الحال مثلا إلا قلنا غير l'architecte، مثلا إلا مثلا صوروا غير مثلا ملاعب، ولا صوروا غير صوروا كيفاش ال création كدار، ولا كيكون شي مطعم خصو مثلا يكري شي ads المطعم ديالو، راه بطبيعة الحال كيكون داك الثمن طالع. علاش؟ حيت حنا في بلادنا كنهولوا الحاجة. راه أول مرة غيشوف مثلا داك المول المطعم ولا داك مول الشركة غيشوف واحد الدرون كيتم التصوير بها ولا كيتكريا بها واحد الفيديو، فهو كيهول، كيكبر الحاجة اللي هي أنها حاجة عادية. وتا ال résultat ديال داك الفيديو كتكون professionnelle وكتثير الانتباه ديال الزبناء، وكيكون كيولي هذاك المطعم ولا هذاك المول ولا هذاك فين خدموا هذوك الدراري يعطيو واحد ال valeur ajoutée. عندي لك واحد السؤال، درون في l'armée، كيفاش الدراري الشباب اللي بحال دابا اللي كيولجوا الخدمات في التجنيد، زعما علاش ما كايناش عندنا section زعما ديال الدرونات والدراري يدخلوا لهم، علما ان كاين دراري بزاف ديال ال gamers وهادو كيقصروا، وكاينين الدراري محبين ديال الهوات ديال الدرون، فهمتيني، وما كرهوش يتانتيغراو في الجيش المغربي، فهمتيني، في هاد ال section ديال les drones. هي شوف، الامر في القوات المسلحة الملكية من واحد الناحية ما تيعلنوش بزاف. ما تقدر تكون هاد ال section كاملة ولكن ما بايناش بزاف، حيت انا كنت شفت في الاسد الافريقي بانوا هاد ال FPV، بانوا هاد les drones، ولكن ما بانتش واحد النوع محدد اللي كيتركز عليه بزاف اللي هو ال FPV drone، ما بانش بزاف. يعني هو اللي déjà دابا تيخدموا به يعني في الحرب الروسية الاوكرانية بزاف. Donc انا تنقول بانه اللي غيقدر يكريو، يعني اللي غيتعلم لهذا الشيء، لهذا ال domaine هذا ديال ال FPV drone، غيكون عنده مستقبل كبير في القوات المسلحة الملكية ولا في اي domaine عسكري ولا امني، لانه الحرب المستقبلية غتكون حرب درونات بطبيعة الحال. كيفاش يعني انني نتعلم لهذا ال FPV drone؟ سهل، كاين des controllers ديال يا DJI، يا تخدم بالمانيطه ديالك، يا تشري مانيطه خاصة بهذا ال FPV drone. الامر اللي كيطلبوه هما بزاف في ال domaine هذا هو ال réflexion ديالك وال dealing ديالك مع ال speed ديال داك ال FPV drone، لانه بطبيعة الحال راه الدرون كتكون غادا بواحد السرعة كبيره، باش انك تقدر تكونتروليها وتكون عندك واحد ال réflexion، هذيك هي اللي كيحتاجوها بزاف. هادشي علاش يقول لك في ال recrutement ديال Ukraine's army تيقول لك we need gamers. علاش؟ راه ال gamers عندهم réflexion، الا خرج له ennemi بالزربه كيقدر يريفليكتي معاه، ماشي بحال الانسان عادي غتجيبو ما السرعة البديهة ديالو ما غتكونش عالية بحال واحد gamer. Donc انا تنقول انا من طبعي الشخصي ان القوات المسلحة الملكية ولا القوات الجويه، لانه الى جينا نشوفوا ان القوات الجوية هي المسؤولة على ال domaine ديال les drones، لا من بيرقدار لا من ال Reaper Q، كلهم كتلقى القوات المسلحة الجوية هي المسؤولة على هذه الامور. Mais انا شفت الصراحة في الاسد الافريقي كانت l'infanterie هي اللي مكلفة بهذا ال plan ديال les drones، رغم ان كيديروا بها عملية الاستطلاع ولكن ماشي الهجوم صراحه. Mais انا كنقول الدراري من دابا اللي كيهتم بال domaine militaire وباغي يكون في هاد ال section مثلا، لانه يبدا يتدرب على يعني ال mouvement ديالو، راه كاين des simulateurs في الامور ديال FPV drone، بدا يتريني صراحه. يعني كاين فرص ديال الولوج لهاد ال section هادو، يعني الشباب خصهم يقلبوا على simulation، فهمتيني، ويترينيو، ونهار غيكون الوقت ديال، فهمتيني، ديال ال test ولا ديال ال recrutement خصهم يكونوا على القرص. هادشي اللي بغيتي تقول. بطبيعة الحال حنا واحد القضية زوينة في هاد البلاد هادي، تيقول لك ارى ليا اش كتعرف دير، ارى ليا شنو انت اخويا كتعرف تخدم les drones، مرحبا اجي. هي normalement حنا في بلادنا كنخدموا في les certifiés بزاف، ولكن هاد ال domaine ما فيش les certifiés، هذا هو ال plan. كنتي ذكي commercial، تبدا من دابا تكري واحد ال compagnie كدير فيها learning ديال FPV drone، تتعلم فيها بنادم ودير فيها. راه هذا هو السؤال اللي بغيت نسولك، علاش ما عندناش مدارس كيعلموا ال drone en général، فهمتيني، وكاين يكون واحد ال service ان الشباب المغربي كيتريني ولا كيتعلم بها التصوير ولا كي قلتي انت خدمات عسكرية ولا بزاف د الحوايج؟ واش من القدام غنشوفوا مدارس بحال هكا زعما بطبيعة في المستقبل؟ المشكل هو l'étude de marché. دابا هو كيفاش الانسان كيجي يستثمر، كيستثمر في الامور البديهيه، الاكل، العقار، هاد الامور هذا، ما كيشوفش المستقبل. الا لاحظتي ان بلادنا كتحاول انها تعطي للخواص كلشي، الخواص دابا ولاو شادين شركات المياه والكهرباء، شادين الامور العاديه، les parcs، ولاو شادين كلشي. يعني ما تقولش لي انه ال militaire ما غيحتاج الشركات ديال الخواص اللي غتعلم له les éléments ديالو، راه ضروري غادي يكون شي شركة خاصة اللي غادي تتكلف بهاد الامور هذا. يعني الخواص راه فينا، يعني راه هما اللي غادي يبداو. Donc باش تكون مع دوك الناس في الخواص اللي غيقدروا يربحوا من هاد الامور، خصك تكون كتنبأ بال future، وال future هو هذا ديال les drones، حيت غنحتاجوهم les drones، غنحتاجوهم في الزراعه، غنحتاجوهم في ال militaire، غنحتاجوهم في الميديا. Donc علاش ما تكونش انت من السباقين؟ ما حد ال marché ديالنا، حنا نقول لك واحد القضيه، ان ال marché المغربي من اسهل المارشيات اللي تقدر تبدا فيهم في هاد الامور ديال ال tech، من اسهل المارشيات، ما عندناش المنافسة بزاف، كتحتاج غير راس المال اللي يكون minimum قليل وتبدا به، لانه التركيز كما قلت لك كاين في العقار، كاين في الاكل، كاين في هاد الامور هادو، donc ما كيشوفوش في هاد الجوانب هادو. كيبان دابا ان هذا ال business كيبان لبنادم شوية compliqué وما كيقدش يدخل عليه. كيف قلتي انت هو راه ساهل وقد بنادم investir فيه ويدخل ليه فهمتيني، مدخول قار ومحترم، وبالاخص كي قلتي ان تقد الدولة تحتاج les services ديال. بطبيعة الحال، واحد القضية ما ركزتش عليها، انه في برا كاينين هاد les races كيتسمى tournament ديال ال FPV drone، اللي نقدر الا قلت تقدر في بلادنا تكون، ما تعرف MJO الرباط الجاية تقدر تكون فيها، تقدر دير شي races ديال FPV drone. انا كنت شفت MJO، الا كنتي شتي اخي غير داك ال robot fight شتيهم في شتهم les robots fight، شت. شفت les drones PVP. Donc بلادنا غادا في واحد غادا في تطور، غادا في واحد التطور. التطور مواكب لهاد، فهمتيني، لهاد ال tech اللي كاين ولا هاد الموجه اللي جديده futuriste. بحال دابا هاد الانواع هادو كي الا من القدام غتكون واحد الحرب اللي شوية تقنية ولا futuriste، technologie، شبعانه تواشا، شبعانه high-tech. حنا تبارك الله راه عندنا الدراري اللي غيقدروا يديروا. راه تبارك الله تلقى الشباب المغربي راه ما كيخدمش في بلادو. علاش؟ حيت كاين les salaires طايحين وهادي، كيخدم في برا. راه كاين des profils مغاربة ما كيبانوش معنا في ال marché marocain. علاش؟ ما تيتعطاوش ال valeur اللي تستحقوا، كتلقاهم كيخدموا برا. انا كنت شفت واحد ال post ديال واحد الدري كان شيرا واحد الرادار كاع مغربي هذا في GitHub، الشوش شيرا انا رادار. الشو رادار هربان. يلا ها انت مغربي شيرا لك رادار، واش كتظن ان مغربي ما غيكريش لك درون؟ انا كنت شفت عاوتاني دراري اخرين كريو un drone. لا لا، بقى باش ما ندخلوش création ديال الدرون، حيت عندنا الشق بوحدو هذاك. فهمتك. حنا غير نهضروا على هذاك الدري اللي كريا داك الرادار وما تعطاتوش فرصة ولا ما تعطاش واحد الدعم ويخليو الدري، فهمتيني، مازال يزيد يطور. ديما كتلقى واحد ال blocage على الشباب المغربي انه يدير واحد start-up ولا واحد، فهمتيني، واحد فكرة جديدة غتكون innovatrice، فهمتيني، بزاف ديال ال domaine ات. هذا هو المشكل اللي عندنا. فاش كنقولوا للشاب المغربي طور من ال projet ديالك، كنعطيو واحد ال processus اللي هي التنمية البشريه. كيمشي مسكين يدير داك التنمية البشريه، كيشدو داك ال dossier ديالو ولا هادي ما كيتريطاش ولا كيديه له واحد اخر ما عارفش ال domaine. donc حنا ما بغيناش دوك الامور البديهيه القديمة ديال التنمية البشريه، بغينا انه فهمش تعطى غنعاودوا الكفاءات. ديما نطيحوا في داك ديال فهمش، حنا ما غنتوشيوش حيت هذا موضوع خور موضوع آخر. و sensible. حنا غير كنطرقوا ليه، كنقولوا علاش الاسباب. هادو هما حنا بغينا الاسباب. الشباب. vraiment بغينا هادشي يتبدل. حنا كشباب، انا ماشي شاب، انا كنخاطب الشباب، انا شيخوخ قادر اخويا، قادر قادر اخويا انا. اخويا. زعما عندك العجز، لا تستطيع فعل اي شيء. يا صافي. مشافق معك في هذه. اللي بغيت نقول زعما علاش كاين ال blocage للشباب المغربي، علما ان عند compétences واعرة وانه يقد يزيد بالبلاد قدام في ال domaine high-tech. دابا في ال domaine ديال les drones، كيف هضرتي انت على évolution ديال بزاف ديال الحوايج. هنا كاين السؤال، علاش كاين ال blocage؟ علاش ما كيخليوش الدراري يديروا start-up ديالهم ويقلبوا على ريوسهم ويفوليو تا هما ونعاندو حتى حنا الغرب بتكنولوجيا وتكون مولودة من عندنا كمغاربه؟ المغرب بلادنا كيخاف من داك تيخاف من شي domaine ات تيكونوا حساسين وكيتلاح لهم كلشي، تيخاف. دابا انا نشرح لك. جيتي يا سيدي عطيتي لهذا الدري هذا start-up يكري فيها les drones، نشرتي ثقافة ديال les drones. كظن انه شاب مغربي ما عنده 20 عام ولا 19 ولا 17 عام، عطيتي درون غادي يطلع عليك فوق مبنى ديال وزارة الداخليه؟ ما غيطلعهاش لك في les bases militaires. حنا عندنا الدراري شوية risqué، الدراري ما عندهمش ال frein. فهمتك، بغيتي تقول لي التهور. التهور. donc الدولة الامور اللي كتشوفهم sensibles على الامن القومي ديالها كتحبسو. هي راه ماشي بلادنا ما فيهاش l'autorisation ديال الدرون، كاينه l'autorisation.